ها. ما شفته. عافية، فدوة، طلعوا لي من هناك. هناك. اركض اركض. تعال حق، لا حول. فدوة، واحد من الولد. لا حول بابا. وينكم؟ لا حول منك، راح يجي. هو شايل بندقية. ينطي دفرات بالباب، خلي يسمعني معالي الوزير، ينطي دفر بالباب وهو منتشر والعالم كلها درت، وبالتالي متالي يطفر من السطح، وفوق هاي نقول له للولد اركضوا وراه، يقول مو شايل سلاح. زين. دير بالكم ترى. دير بالكم بابا، دير دير بالكم ترى شايل بندقية. سيدي، قول امرني. يلا بسمه، يلا ابو محمد. قدم بسمه. شوف لي هذا الباب ابو. قدم بسمه. وين وين؟ يلا احنا بسمه، احنا نرجع المركز، نرجع المركز. وش عينكم؟ امشي، شنو هذا؟ يقول لك فوق عنده سلاح. بس قول لي شنو السلاح بس. هسه يلزمونه، هسه راح تبدل وتجينا. يجي ترى. يلا تعال، يلا جيبوها. بس ركز، هاي بني مدمنة. اي جيبها. اي جيبوها. جيبها جيبها. وين الشيخ؟ باع عليه، البنية مدمنة، جيبوها. وراح نجيبها ونروح إذا جيبوها المستشفى. أنا هسه غير. نروح المستشفى سوا.